Jamais وزارة الخارجية كتبت. انا نحارب ندافع على مصالح المواطن في الدولة الجزائرية، ولكن jamais جات وزارة الخارجية ودارت لنا séance travail. يا جماعة الله يهديكم، jamais تعملوا رايحين jamais كذا. Bon, les voilà بارك الله كاين، ولكن jamais. اسمح لي، انا نطلب بزاف سي زاهر ونقولها لك، انا jamais اتصلت. انا كنت هنا في البرلمان مع زملاء ودير اشارة زملاء معناها، jamais وزارة الخارجية دارت لنا séance travail l'orientation تاع l'État، توجه الدولة في مسار مواقف الدولة الجزائرية. غياب تام.